الأسلحة الكيميائية هي الأسلحة المحرمة دوليا. طبعا يتم تصنيعها من مواد كيميائية شديدة الانفجار. آثارها تتميز هذه الأسلحة بقدرتها على القتل والتدمير بشكل كبير بشكل عشوائي، وآثارها التدميرية لا تنتهي أو لا تقف عند حد، وإنما هي مستمرة عبر الزمن. طبعا هذا النوع من الأسلحة هو أسلحة محرم استخدامها دوليا، وهناك اتفاقية تم التوقيع عليها في عام 1992 تنص على منع تصنيع وتخزين واستخدام الأسلحة الكيميائية. طبعا هذه الاتفاقية الموقعة في عام 1992 دخلت حيز التنفيذ عام 1997. بلغ عدد الدول الموقع عليها أكثر من 190 دولة حتى عام 2005. طبعا هذه الاتفاقية تنص على معاقبة أو منع الدول التي تمتلك هذه الأسلحة أو تصنعها الأسلحة الكيميائية بمعاقبة هذه الدول وتطبيق القوانين الدولية عليها. حقيقة هذه الاتفاقية بقيت يعني قيد وقف التنفيذ نظرا للتوازنات الدولية. طبعا من المفروض قانونا أن يتم تطبيق العقوبات والردع على كافة الدول التي تستخدم هذه الأسلحة كونها محرمة دوليا، محرمة بموجب اتفاقية نصت عليها الأمم المتحدة ومجلس الأمن ومجلس حقوق الإنسان بمنع استخدام مثل هذه الأنواع من الأسلحة. ولكن هناك هذه الاتفاقية تطبق على بعض الدول ولا تطبق على دول أخرى، فهي طبقت في أماكن كون يعني يمكن تطبيقها، ولم تطبق على كثير من الدول، ومنها تركيا، ومنها عديد من الدول استخدمت الأسلحة الكيميائية وقتلت البشر ودمرت الحجر، ولم يكون هناك أي حساب أو رادع. هنا نناشد الأمم المتحدة، مجلس الأمن، حقوق الإنسان، منظمة حظر واستخدام الأسلحة الكيميائية بأن تأخذ دورها، أن تتحمل مسؤولياتها بأن تردع وتمنع وتعاقب الدول والجماعات التي تستخدم الأسلحة الكيميائية في القتل والتدمير دون أي مبرر. اتفاقية تخضع لتوازنات القوى وتخضع للكيل بمكيالين. فعندما تستخدم تركيا الأسلحة الكيميائية ضد مناطق الدفاع المشروع، طبعا هي تستخدمها لغاية التدمير، لغاية القتل، وليس لغاية السيطرة على الموقع جغرافيا، وإنما غايتها فقط التدمير بأكبر عدد ممكن، وهذا هو عمل الأسلحة الكيميائية. طبعا تركيا ما كانت لتقوم باستخدام هذه الأسلحة لولا علمها أو لولا أخذها الضوء الأخضر من بعض الدول الكبرى أو دول العظمى أو دول المؤثرة في المنطقة وفي العالم باستخدام هذه الأسلحة، وسيتم غض الطرف عن هذه الانتهاكات وهذا الاستخدام الغير مشروع لهذه الأسلحة المحرمة دوليا. المحامي إبراهيم الماشي، اتحاد منبج، اتحاد المحامين في منبج، طبعا بخصوص الهجمات التركية على المناطق سوريا وشمال العراق والدول المجاورة، إن دل إنما يدل على وحشية حزب العدالة والتنمية، وهناك دليل على تخبط تركيا أو أنقرة في سياستها الداخلية والخارجية. طبعا منذ عام 2019 حتى عام 2022 لقد ارتكبت الدولة التركية مجازر إلى حد لا يطاق حقيقة. هناك انفلات دولي، هناك انفلات عالمي، طبعا هناك صمت دولي غاشم بخصوص الضغط على دولة الاحتلال التركي وحزب العدالة والتنمية وأنقرة لوقف هجماتها على الدول المجاورة. وهناك طبعا أنا أقول دائما الصمت الدولي يكون دائما له اعتبارات أو له أسباب. طبعا بسبب وجود تركيا في حلف الناتو هناك ضغوطات في مجلس الأمن عليها وإملاءات من أجل اتخاذ قرار أو عقوبات بحق تركيا، وهناك إملاءات على مجلس الأمن لعدم اتخاذ عقوبات قصوى في حق أنقرة. طبعا دائما التي تحجب هيئة الأمم المتحدة، ونحن من الناحية القانونية هيئة الأمم المتحدة قراراتها غير ملزمة حتى لأعضائها، فدائما يلقون العاتق على هيئة الأمم المتحدة من أجل إصدار عقوبات على تركيا.
وأن القرارات التي تتخذها هيئة الأمم المتحدة تكون فارغة من ماهيتها لأنها غير ملزمة، وقرارات ملزمة ولكنها دائما تتخذ هناك إملاءات وضغوطات عليها من أجل عدم فرض عقوبات على تركيا. طبعا دائما وأنا أقول بين الدول الكبرى هناك خطوط حمر لا يتجاوزونها من أجل دولة ضعيفة أو فصيل ضعيف أو دولة لا يكون لها أهمية ووزن في بين الدول. فهذا الأمر أنا أقول هو السبب في الصمت الدولي حيال ما ترتكبه أنقرة من جرائم على سوريا وعلى الدول المجاورة.